عسلامة. في فيديو اليوم باش نعملو انيماسيون بسيطة. دونك نبداو شو نجيبو نستعملو. دونك نجيبو الاسترونوت هذايا باك جراوند، نجيبو القمرة. شنو نجيبو اخر؟ نجيبو كوكب اخر نسيت. جبناهم ضوء. نبداو نجيبو في اللوبجي تاعنا لوطا. دونك باش نبداو بالباك جراوند تاعنا باش نوقف الاسم تاعها نجيو نسميوها باك جراوند. بعدين شنو نجيبو؟ بعدين نجيبو كوكب هذا مش عارف شنو، مش نسميه المريخ. كيما تشوفوا كوكب مش قاعد ظهر جيست خاطر الفريم اللي فيه الباك جراوند اعلى من الكوكب، دونك باك جراوند مغطي على الكوكب باش نريكلوه تو سامبلومون نحاولوه لفوق. صغروا فيه شوية. سافا كيف ياسر. باهي بعدين نجيبو القمرة نسميوها ال ونهزوها لفوق. طاولة عنا قمرة وعنا كوكب مريخ بس. باهي مبدئيا خلينا نبداو بهذو مزلوز. احنا نحبو يبدأ واحد لنا والاخر يبدأ مش خليهم يعملوا الدورة هيك. دونك يعني وقت اللي القمرة توصل لنا سي المريخ يبدأ يوصل لنا اثنين. دونك باش نعملوها هيك باش نبداو الساعة بالموفمون تاع القمرة. دونك نحلو ترانسفورماسيون ونجيو نبداو به. عنا باش نعملوها كيما نقولو احنا تاع 30 سكوندة ماكس. دونك نجيو نحطو على 30 سكوندة. هوب كبرو فيها شوية. باهي دونك 30 سكوندة معناها وقت اللي الكاميرا توصل لنا لازم نكونو في الكامس. دونك نجيو اللول الساعة نعملو ايماج بوزيسيون. هوب هاي غادي نجيو ل 15 سكوند ونحاولوها نجيبوها هكا. نجيو الموفمون متاعها لحظة برك اللي نسكرو باش نجموش نبدلو فيها شي. نرجعو لهذي نحاولو نجيبوه هكاك. دونك تجيو تشوفو أو على 15 سكوند الكاميرا مش تمشي في التراسي هذاك اللي عملناه احنا. بعدين باش نرجعوها البوزيسيون انيسيال نتاعها. دونك نجيو لنا ونحاولو الكاميرا لهني. باهي هاك التراسي نتاع الكاميرا مش تمشي هكا وبعدين مش ترجع هكاك. باش نعملو نفس الشي على كوكب المريخ. دونك الحلو بتاع المريخ هكا نحيوه هذيا نردوه للقمر باش نجمو تو نتصرفو كان في الأوبجي اللي عاملينو سليكسيون اللي هو كوكب المريخ هذا. دونك كالعادة نجيو البوزيسيون الأولى ونعملو لها إيماج كلي ونجيو في 15
لحظة برك. هاي ممكن تقولوا شبيه القمرة تتحرك، خاطر اني عم ترسيم تاع القمرة معناها باش نقولك تحب نحيو القمرة تو سامبلومون نجيو لهذيا نعملو تك تحت القمرة، باهي نجيو ل15 سكوند في المريخ نحولوه لهنا، نجيو لهذي ونعوجوه شوية باش يعمل لك الموفمون تاعو، بعدين نجيو ل30 سكوند نعاودو نجيبوه بلاصتو مرة أخرى. باهي تو نرجعو الكاميرا ونشوفو واش باش يصير. هكا كيفاش. باهي في وسط هذا الكل اني نحب نجيب اوبجي اخر. اوبجي هذايا مثال نجيبو كوكب الارض، سيليكسيونيو لازم لي زوبجي هذوم يكونوا الفورمه نتاعهم بي ان جي باش تطلعلك تصويره مريقله تحط على الباك جراوند ما تقلقش، سينو تلقاها عندها هي بحد ذاتها تلقى عندها الباك جراوند نتاعها هي. نجيبو ايرث فوق نصغرو فيه شويه، تو كوكب الارض ماناش نخليوه يتحرك، جست مش نخليوه يدور في بلاصتو ونحطوه مثال هنا تو غادي مش نخليوه يدور، دونك باش نلعبو على روتاسيون. فهو كيك بوزيسيون هذيك سافا باش نجيو نقولولو بوزيسيون هذيك نعملو ايماج كلي ونهزوه ل 30 سكوند ونبدلولو بوزيسيون تاع الروتاسيون نتاعو شوي، دونك نقدموه هكا مثلا نحطوه -8. نجيو تو باش نشوفو هذيا الانيماسيون نتاعنا. تحسو كوكب الارض قاعد يدور بسرعه معناها ياسر اوفردوز، دونك نجيو لهذيا تو سامبلومون ننزل عليها مرتين تبدل الفالور نتاعها هي -8 نردوها -3. عاودو نشوفو تصور هكا صافا على الاخر. باهي تو نحبو نزيدو الاسترونوت نتاعنا، دونك نجيو نسكرو هذو ونجيبو الاسترونوت هذا فوق شوية نصغرو فيه شوية نصور هكا. باهي البوزيسيون الأولى نحبو يبدا من هنا يعني، باهي هذيك البوزيسيون الأولى دونك نجي نعطيو اسم الساعة. الاسم مش حاجة ضرورية راهو جيست ضيقاني وكهو ترانسفورماسيون. دونك باش نجيو نلعبو على البوزيسيون كان لهنا نحبو في آخر الانيماسيون نحبو يوصل لي لنا. باهي نحب الترجي متاعو يكون مهاوش شوية هكا. باهي ونحب حاجة أخرى زاد نلعبو على روتاسيون تاعو نحبو يدور يعني، دونك نجيو هكا هوب ونجيو لنا مثلا 15 سكوند نقلبوه
ديريكسيون هذي كذا، ونجيو لهني نعاودو نخلطو. باهي تو نجيو نشوفو الانيماسيون نتاعنا. نسكرو الساعة. أوب. دونك هذا هو فيديو اليوم، ان شاء الله يكون عجبكم. تنساو الجيم وبارتاج، ونراكم في الفيديوهات الجايين. سلام.